الموقف الأوروبي الغربي الأمريكي ومجموعة الترويكا كان لها ضغط كبير خلال الفترة الماضية في اتجاه حلحلة الموقف في السودان، أملا في التوصل إلى اتفاق من جديد يبنى على أساسه العمل السياسي لتحقيق مرحلة انتقالية تفضي في نهاية المطاف إلى العملية الانتخابية كما اتفق عليها في عام 2023 في مدة 39 شهرا، هي الفترة الانتقالية منذ يعني الإطاحة بنظام البشير. الضغوط الأمريكية البريطانية النرويجية في هذا الإطار يعني كانت مهمة وأتت أكلها خلال الفترة الماضية من خلال التواصل المباشر مع السيد عبد الفتاح البرهان الذي هو متفهم أصلا لما يدور في الشارع السوداني، وقال مرارا وتكرارا أنه لا يرغب في أن يكون هناك سلطة أبدية للمجلس العسكري ولا هو تحديدا شخصيا، ولا يرغب في البقاء في السلطة. الخلافات السياسية نعلمها الفترة الماضية هي التي أدت في نهاية المطاف لهذا الموقف الذي اتخذه الجيش، ولكن اليوم بهذا الاتفاق وبإعادة رئيس الوزراء عبد الله حمدوك إلى المشهد السياسي بكامل السلطات وتشكيل مجلس وزراء جديد والعمل على إنشاء المؤسسات المختلفة من جديد خلال المرحلة الانتقالية التي تساعد في يعني التطور الديمقراطي في السودان، هذا يدل على أن ما حدث إنما هو كان معكرا لصفو الاتفاق الأساسي الذي وقع الاتفاق الدستوري قبل ذلك. أستاذ إيهاب، ولكن تحدثت عن الفترة الانتقالية اليوم، القبول من قبل الشارع بهذا الاتفاق كيف سينعكس أيضا على هذا القرار أو الموقف الدولي، وأنت فنت كل الضغوطات التي دفعت إلى هذا الاتفاق؟ لدينا هنا نوعا ما أعتقد من وجهة نظري مشكلة ستكون مع قوى الحرية والتغيير الذين تم إخراجهم من مجلس السيادة الانتقالي، وأعلنوا هم نفسهم أن المظاهرات التي جرت اليوم في السودان لن يتم إلغاؤها، وخلال الفترة القادمة سيدعون إلى المزيد من التظاهرات، بل أنهم وصفوا أن ما حدث هو لا يعنيهم. يعني هذا الاتفاق بين السيد عبد الفتاح البرهان والسيد عبد الله حمدوك قالوا أنهم لا يعنيهم ذلك، وإنهم يريدون محاكمة من قاموا كما وصفوهم بالانقلاب. طيب إذا كان هذا هو الوضع وكانت كل الأطراف الأخرى متفقة على العمل في إطار سياسي جديد يضم كل الأطراف التي تنازعت خلال الفترة الماضية، فما هو الموقف لقوى الحرية والتغيير؟ أعتقد هذا ما سيظهر من خلال استجابة الشارع السوداني لمواقف الحرية والتغيير، وأيضا الموقف الذي اتخذته قوى تجمع المهن السودانية الذين أو السودانيين المهنيين الذين أيضا هم يرفضون مثل هذا الاتفاق. أنا من وجهة نظري أعتقد أن الاتفاق سيسير كما خطط له من قبل السيد عبد الله حمدوك والسيد عبد الفتاح البرهان وكل القوى السياسية المشاركة معهم، مع بعض المناوشات من قوى الحرية والتغيير وتجمع المهنيين السودانيين، لأن الاتفاق الذي تم التوصل إليه خلال الساعات الماضية هو مدعوم أفريقيا وعربيا ودوليا من كافة القوى الكبرى. يعني أمريكا موافقة عليه وتدعمه، النرويج، دول الترويكا عامة، وكل الدول الإقليمية والدول العالمية لم تبدي أي اعتراض على مثل هذا الاتفاق. وبالتالي من وجهة نظري هذه القوى داخل السودان وكان لها دور كبير أستاذ روبير في الإطاحة بنظام البشير والوصول إلى الانتفاضات التي أدت إلى ذلك في عام 2019، لكن اليوم تركيبة الشعب السوداني وتوافقه واضح جدا وجلي جدا فيما يحدث الآن. وإذا كان هناك ما عكر صفو هذا الاتفاق خلال الشهر الماضي وأدى إلى هذه الأحداث، فها هو اليوم يتم تصحيح المسار، والمطلوب تصحيح المسار والانطلاق إلى الأمام وليس الوقوف والنظر إلى الخلف. محاسبات، قالوا إنهم سيقومون بإجراء محاسبات للعسكريين والمدنيين الذين تسببوا في مقتل عسكريين ومدنيين أيضا خلال أعمال الشغب التي قامت خلال الفترة الماضية. ونعلم أن أي انتقال سياسي وتصحيح مسار ديمقراطي إلى آخره يعني نتمنى أن يكون عادة يشهد أن يكون مشهدا خاليا من الدماء وأي عمليات عنف، ولكن ضوابط هذا المشهد والمخاوف التي تتحدث عنها أستاذ إيهاب أليست أيضا مرتبطة بأسماء حكومة الكفاءات وكيف سيكون برنامج العمل؟
بكل تأكيد. يعني أنا أعتقد أن الشعب السوداني لديه من الكفاءات من هم قادرون على الأخذ بدفة السفينة السودانية إلى بر الأمان. وبر الأمان هنا أعني أن يشارك الجميع في أي عملية انتقالية خلال هذه الفترة، وفي الانتخابات الرئاسية والبرلمانية التي ستتم بعد ذلك، وإنشاء كل مكونات الدولة الحديثة في السودان من مجالس مختلفة، من بينها مجلس القضاء والنيابة وكل الهياكل التي ستساعد في ترسيخ الديمقراطية في السودان. هم قادرون على ذلك. إذا ما كانت هناك اعتراضات، وهذه الاعتراضات على هذه الأسماء ستكون واضحة وصريحة بأن هناك بالفعل يعني علامات استفهام كبيرة عليها، هنا في ذلك التوقيت أعتقد أنه سيكون هناك تدخلات من السودانيين قبل الخارج طبعا، وهذا سيؤدي في نهاية المطاف إلى إما يعني التنازل عن ترشيح هذه الأسماء أو التمسك بهم، لأنهم بالفعل يفيدون المشهد السوداني حاليا في المسار الذي يريده الشعب السوداني، كما قال رئيس الوزراء السيد عبد الله حمدوك. أشكرك جزيل الشكر الكاتب والباحث السياسي المعروف إيهاب عباس، كنت معنا مباشرة من العاصمة الأمريكية واشنطن.